سمع. بابا فين؟ الو، بابا فين؟ بابا طالع ما موجود، ولا تسأل عن بابا فين، بابا تلقاه ضايج هسه دايخ ويدور تعيين. الو، بابا فين؟ بابا تلقاه يم المسطر تعبان هناك وما يقدر، يا ساعة يموت ويتفجر، دايخ شي دبر 2000. الو، بابا فين؟ بابا شفته يدعو الرب، رب الموز اعوج ما نحبه، يا رب نزل سعر الدبه سويها 150. الو. بابا فين؟ لانه الموز يسوي يريد غاز. إيه. احسن. بابا بابا خوب الشرطه كل 20 بنفس النقطه، بس صارت بالسبعة وغفة، لو تلقاه يخابر قاعد لو تلقاه ياكل بلفة. خوب اللوري لما يفوت اسود حظه، كلها تعوف النقطة وتركض بس فد ركضة، ولو يطلع ابن البولاني لازم يعطيهم 50. الو، بابا فين؟ بابا بابا والنواب بابا بابا شبعوا كلش، واحدهم ما يطب الباب واصغرهم ظل ما يتحاكى. طبعا بابا ياكل موز ويضرب باكه، اكل ونوم وسيارات وقاعد يقبض بالشدات. بابا يا وطن كلارات، بابا متيهين الوضعيه. ذيك المره كلهم حجوا، هذا الصيف احتروا وهجوا، راحوا كلهم يم لبنان يخلصون العطله الصيفيه، وانا هنا بوحده تقله ذبحتني البنك السقفي، وانا هنا بوحده تقله يا معوض سووها لله، بس رحموني بس عينوني، وبس تقل على التعيين يغلس ويصيح بعدين. الو، بابا فين؟ بابا بابا طحين الحصه. الله. نخبز نصه ونذب نصه. نصه، بس الخبزه بسرعه يصير بطول العصه. بابا وكيل الحصه يقول خبز الحصه ما يتحمل جروعات، هذا شلون نحط الخبزه ونثبتها ببرغونات. خوب الشاي قبر اللفه، حسبان مخدرين بحلفه، شكر مفصص ما ينخاط، غير الشاي تريد تذوقه بس تخوط الشاي بساعه ترجع البق الخاشوقه. بابا بابا اشوف الصيني مغمض عينه وها قدوته، من يصفن يصنع طياره واحنا بعكس الوادم، بابا نرجع قمنا على الستوته. الله. تدري بيا تاريخ انصنعت؟ بابا انصنعت بال20. الو، بابا فين؟ بابا تعب، بابا عطل، يوميا احنا من الصبح نشغل على ام شطر من قد المصايب اللي مرت بالعراق. الله. الله. الله الله، تتحمل الام نفس الشيء. هم شغلت. احسنت يا استاذ رياض. اذا اخذ اتصال.